لو هنتكلم على تليفون بيغير توبه كل سنة وقيمة مقابل سعر، يبقى هنتكلم على التليفون اللي هنستعرضه النهاردة، شاومي بوكو اف 4 الجديد. خليكم معانا وتابعونا لغاية نهاية الحلقة عشان تشوفوا شياكة التصميم الجديدة بتاعت اف 4، وفي نفس الوقت تابعوا لغاية اخر الحلقة عشان تعرفوا سعر التليفون الجميل والرائع قصاد القيمة والامكانيات اللي بيقدمها لنا التليفون. ابقوا معنا لاستعراض التليفون اللي معانا الجديد، بوكو او شاومي بوكو اف 4 الجديد. ابقوا معنا. اعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر التكنولوجيا والمعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. هنستعرض النهارده مع بعضينا التليفون الجديد اللي من شركه شاومي، وهو بوكو اف 4 او اف 4 5G الجديد. ولا اخفى عليكم ان هو النهارده جاي بشكل وسعر مختلفين خالص عن السنه اللي فاتت. اف 3 بتاع السنه اللي فاتت كان معروف عنه ان هو كان بسيط جدا وامكانياته قليله. النهارده غير توبه بشكل شيك جدا جدا وامكانيات رائعه مقابل سعر في متناول المستهلك المتوسط. امكانيات التليفون دوت بتميزه بقوته، غير ان الشاشه بتاعته جايه من شركه سامسونج، فانت كانك بالظبط ماسك تليفون من شركه سامسونج، كانه بريميوم بالظبط، شياكه في التصميم وفي نفس الوقت بسعر متوسط تقدر تشتريه او تقدر الفئه المتوسطه ان هي تشتريه، مع امكانياته التقيله اللي تقدر تخليك تعمل محتوى سواء في التيك توك او الانستجرام او اليوتيوب. التوليفه دي كلها بتخليك كانك شايل فعلا تليفون بريميوم، شكله شيك جدا، بتتباهى بيه، تقدر تعمل بيه محتوى، وفي نفس الوقت سعر في متناول المتوسط، وهنعرفه ان شاء الله في اخر الحلقه. ولكن زي كل مره مش هنسى اوصيكم ان انتوا تدعمونا بالسبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد عليكم على طول. في صندوق الوصف هتلاقوا فيه لينكات من شركه جوميا لمعدات كنا استخدمناها او هي عليها اوفر، خشوا خدوا فكره عنها، ولو عجبتكم اشتريها دعما للقناه. يلا نستعرض مع بعضينا التليفون اللي معانا النهارده من شركه شاومي، بوكو اف 4 او اف 4 5G الجديد. يلا بينا. التليفون دوت اعلن عنه في 23 يونيو 2022، وابتدى يطرح للبيع عالميا 27 يونيو 2022. ابعاد التليفون ده 163.2 في 76 في 7.7 ملم. الوزن بتاعه 195 جرام، اقل من الاف 3. نيجي بالنسبه لطبقه الحمايه، فمن الامام كورنينج جوريلا جلاس نوع الخامس او الفئه الخامسه، والفريم من الالومنيوم، والظهر من الزجاج. التليفون بيدعم تركيب شريحتين اتصال، وبيدعم مقاومه الماء والغبار بمعيار اي بي 5.3. التليفون بالنسبه للشاشه بتاعته زي ما احنا قلنا هي جايه من شركه سامسونج، ايموليد، مليار لون، 120 هرتز التردد بتاعها، بتدعم الاتش دي ار بلس، وبتدعم الدولبي فيجن، ودي بتختلاف عن الاف 3. وفي نفس الوقت النتس بتاعها بتوصل ل 1300 نتس في الشاشه. نيجي بالنسبة لمساحة الشاشة، فهي 6.67 بقوة استحواذ 86.6 أكبر بحاجة بسيطة من الاف 3. ريزولوشن الشاشة 1080 في 2400 بقوة 395 بي بي اي. طبقة الحماية زي ما احنا قلنا كورنينج جوريلا جلاس من الفئة الخامسة. التليفون هينزل بالسيستم اندرويد 12 مع الواجهه ام اي يو اي 13 المخصصه لتليفونات بوكو. نيجي بالنسبه للبروسيسور، فهيبقى كوالكوم سناب دراجون 870 5G 7 نانومتر زي الاف 3 بتاع السنه اللي فاتت. معروف جدا ان البروسيسور ده اوكتا كور او ثماني النواه. النواه الرئيسيه او الكاستم بقوه 3.2 جيجا هرتز كيريو 585، ده المسمى بتاعها. الثلاث انويه المتوسطه بقوه 2.42 جيجا هرتز كيريو 585، ده المسمى بتاعها. الاربع انويه بقوة 1.80 جيجا هرتز مسمى كيريو 585. بالنسبة للجي بي يو أو وحدة الرسوميات هي أدرينو 650. للأسف التليفون ده ما بيتركبلوش كروت ميموري، ولكن بينزل منه الذاكرة بتاعته تبقى 128 و256، نوعها تبقى يو اف اس 3.1.
اما بالنسبه للرامات فهينزل الرامات اللي معاه 6 و8 و12 جيجا بايت رام حسب اختيار حضراتكم عند الشراء. نيجي بالنسبه للكاميرات، هي بالظبط نفس كاميرات الاف 3 ولكن بتختلف في كذا حاجه. بالنسبه للكاميرا الرئيسيه تبقى 64 ميجا بايت فتحه عدسه 1.8 ودي العريضه ومدعمه ببي دي اي اف والاو اي اس. نيجي بالنسبه للكاميرا الالترا وايد او العريضه الزاويه العريضه فهي 8 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.2 وبتدعم الاوبتيكال زوم 3 اكس. اما بالنسبه للكاميرا الماكرو فهي 2 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4. التليفون هيبقى فيه ال اي دي فلاش بيدعم الاتش دي ار وتصوير بانوراما، وبالفيديو هيدعم لغايه 4K بفريمات 30 و60 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه للكاميرا السيلفي الاماميه هتبقى في المنتصف في الاعلى، دي بقوه 20 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.5 ودي عريضه وبيدعم تصوير فيديو ال 1080 بفريم 30 فريم بير سكند. بالنسبه للساوند او اللاود سبيكر هيبقى ستيريو من الاسفل ومن الاعلى، وللاسف ما بيدعمش التليفون تركيب جاك 3.5. بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن الواي فاي باحدث حاجه، البلوتوث بفيرجن 5.2، الجي بي اس موجود ودول باند. بالنسبه للان اف سي موجود حسب اعتمادا على الريجو، الانفراريد موجود، الراديو مش موجود للاسف، واليو اس بي من نوع تايب سي 2.0. نيجي بالنسبه للسنسورز الفينجر برينت او البصمه هتبقى جانبيه وفي طبعا وبيدعموا كل السنسورز الموجوده في التليفونات. نيجي بالنسبه للبطاريه البطاريه هتبقى 4500 ملي امبير ومعاها فاست شارجنج 67 واط بيشحن 100% في 38 دقيقه، بخلاف التليفون اف 3 لما كان بيجي معاه فاست شارجنج 33 واط. الباور ديليفري مسمى او نوعه 3.0 كويك تشارج 3 بلس. الالوان اللي هتنزل منه المون لايت والسيلفر والنايت بلاك والنيبولا جرين او الشكل الجرين او الشكل الاخضر اللي احنا بنشوفه في الصور المعروضه قدام حضراتكم. نيجي بالنسبه للسعر بتاعه هيجي حوالي ب 400 يورو، يعني بنتكلم في حوالي في 8000 وشويه تقريبا لو بالمصري قبل الضرايب والجمارك، قصاد الامكانيات الجميله الرائعه اللي موجوده قدامه. انا عايز اقول لكم ان في تليفونات اقل من كده في سامسونج ومعديه كمان ال 8000 و 9000 جنيه. نيجي بالنسبه لاخر حاجه والتقييم بتاعه في ويب سايت انتوتو او منصه انتوتو، فهي جايه ب 590961 نقطه، وده تقييم عالي جدا بالنسبه للتليفونات اللي في الفئه المتوسطه اللي زي التليفون اللي معانا النهارده. يا رب اكون افدتكم بالمعلومات البسيطه ديت واللي تخليكم تقدروا تاخدوا قرار في شراء التليفون ده من عدمه. ما تنسوش زي كل مره اوصيكم السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، وهنرد عليكم على طول. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، والسلام عليكم.